في فيديو جديد وتحية الشكر الاقتصادية. إذا كنت جديدة في القناة ما تنسيش تضغطي على الزر الأحمر أسفل القناة وتخلي جمع استفساركم في خانة التعليقات. نبدأ بالوصفة. غنحتاج لتر من الحليب يكون بارد. راح نضيف عليه علبة من الفلون أو الشوكولا أو أي ذوق تحبينه. الوزن ديالها حوالي 50 غرام. راح نضيف 50 غرام من النشاء أو المايزينا. نضيف عليها 3 معالق صغار من السكر. هنا كمية سكر تبقى اختيارية، راح نحركها فوق النار حتى وين تعقدنا. هنا بعد ما عقدتنا الكريمة ديالنا راح نضيف عليها ملعقة صغيرة من الزبدة ونحرك. وراح نفرغها في أي مول عندك، تقدر ديري قوالب فردية أو مول كبير ونخليها تبرد في الثلاجة ونلتقي في طبق التقديم إن شاء الله. هنا الفرن ديالي راه شد روحو، راح نحاول نحي فقط بالموس من الجوانب باش تسهل عملية الديموراج تاعو. راح ناخد سنيوة كبيرة ونقلب المول تاعي، راح يهبط فاسيلمون. في طريقة التقديم فقط زينته بشوية كاكاو كيما انتي اذا درتي فردية، يعني ماش يحتاج لك تزيين. اذا هذه هي التحلية ديالنا، جسبت تكون عجبتكم. ملاحظة فقط، هنا ما درتهاش حلوة بزاف، درت لها حوالي ملعقتين ولا 3 معالق صغار من السكر، وانتي حبيتي زيدي.